السلام عليكم جيش كينغ فرازة، حياكم الله. أتمنى أن تكونوا بخير. اليوم سأروي لكم قصة الطايشينكان الكاملة منذ ولادتي إلى لقائه مع زينو ولقائه مع والد زينو، تدخل الظلمة في القصة وأيضا القوى الخمسة العظمى في دراغون بول. قبل أن نبدأ كالعادة، إذا كنت جديدا في القناة فاشترك الآن وفعل جرس التنبيهات ولايك للمقطع لكي تتوصل دوما بالجديد أول بأول، وجيب معك وجبات خفيفة لأن القصة ستكون حماسية. بدأت قصتنا في الزمن المخفي قبل 7000 مليار سنة من فتح الأكوان. لقد كانت الأكوان في ذلك الوقت مختومة، وسنعرف في القصة عن سبب ختمها. كانت العوالم الخمسة تعيش في سلام وهناء، وكانت هناك قوانين تحكم هذه العوالم والسادة يترأسون الحكم فيها. من بين هذه العوالم الخمسة عالم المساعدين وعالم الظلام أو العالم السفلي كما رويت لكم في القصة الماضية. في اليوم الخمسين من التقويم الملكي قبل 7000 مليار سنة ولد طفل جديد في عالم المساعدين. المتداول هناك أنه كلما رزقوا بطفل جديد قاموا بتقييم قوته الكاملة وقدراته الجسدية والعقلية، ولكن ما حدث صدم الجميع. رزق عالم المساعدين بمولود جديد كانت طاقته عالية للغاية وتتساوى مع بعض البالغين من المساعدين، وفوق هذا ذكاؤه كان عالي للغاية. كان هذا الحدث عظيم الشأن في عالم المساعدين ولم يكن له سابقة، ولهذا قرر كبار التنشي عقد اجتماعي مهم. كان عددهم 5 وقرروا النظر حول مسألة هذا الطفل إما بنفيه وإما بتركه. في حالة إذا استعصى الأمر فسوف يكلمون والدته مباشرة ويقومون بنفيه معا خارج عالم تينشي. وطبعا كان كبير المساعدين هو الذي يترأس اجتماع تحت إشرافه يعمل 5 من قادة المساعدين الذين يعتبرون حكماء التينشي، وتحت إشرافهم قادة آخرون، ولكن كانت قوتهم لا تعلو شأنا ومتساوية مع قادة العوالم الأخرى. ثم انتهى الاجتماع بقرار حكيم من كبار المساعدين هو أن يتركوا هذا الطفل يبقى، فإن حصل مكروه لعالم المساعدين فهنا سيفكرون مرة أخرى ويعقدون اجتماعا جديدا لكي يقرروا ما يفعلوه في شأنه. في هذا الوقت كانت والدة دايشنكان خارج غرفة الاجتماعات تنتظر مولودها وتنتظر خبرا جميلا بأن لا يتم نفيه خارج المملكة. هنا عادوا لها طفلة بحكم أنه لم يرتكب أي خطأ بعد. أخذته إلى البيت وعادوا معا، لكن ما حصل هو الأسوأ. انتشرت أخبار الطيشنكان في العوالم الخمسة. حاليا العالم السفلي أصبحوا يعرفون عن أن هناك طفلا قوته تفوق قوة المساعدين البالغين، وهذه أكبر مشكلة. أصبح الآن حاكم العالم السفلي في ذلك الوقت الذي هو والد حاكم العالم السفلي في الوقت الحالي يعرف أن هناك طفلا ذو قوة وحكمة هائلتين، فكيف سيتصدون له إن كان بقية أطفال المساعدين يزدادون بهذه القوة؟ فهذه ستكون مشكلة وستتخرب الموازين بين العوالم الخمسة. وهنا خطرت فكرة شيطانية على حاكم العوالم السفلية. قام بإرسال مبعوث إلى عالم العدالة، وبالضبط بالتحديد إلى حاكم العدالة ليحكم بينهم. وهنا طلب حاكم العالم السفلي عندما يذهب إلى حاكم العدالة أن يكذب وألا يقول الحقيقة، وهذا ما فعله بالضبط. عندما وصل عند حاكم العدالة بدأ يلفق التهمة لمولود جديد الذي لم يفعل شيئا من الأساس، فقال أنه قام بقتل حكيم من الحكماء الخمسة في عالم المساعدين فور اجتماعي، وأضاف أنه فور ولادته بعد طاقة شريرة قتلت عشرات السكان من عالمه. أتى هذا القرار الكاذب من حاكم العالم السفلي بعد استشارته مع الساحرة الموجودة في عالمه، والتي قالت له أن هناك طفلا للنبوءة سيخرج من المساعدين وأنه سيقاتله ويهزمه ويجعله يتنحى من منصبه، وكان خائفا للغاية في ذلك الوقت. في ذلك الوقت كانت قوة العوالم الخمسة متساوية، ولكن كانت هناك حرب باردة بين جميع هذه الأكوان، بحيث أن كل عالم كان يريد أن يفرض سيادته وقوته الخاصة. عالم المساعدين كانوا يؤمنون بأن الخير هو الطريق الوحيدة لتحقيق العدالة، أما عالم الشياطين فكانوا يؤمنون بأن الشر هو طريق الخلاص الأساسي. أما عالم العدالة فكانوا منفصلون بينهم وكانوا محايدين لأنهم كانوا الذين يحكمون بين الخلافات التي تحدث بين العوالم الأخرى. وصل المرسول إلى عالم العدالة وطلب من حاكم العدالة أن يروا بشأن الطفل الجديد، إذ أنه نذير شؤم وسيسبب المشاكل فقط، وليس عليهم ترك طفل بمثل قوته في عالم المساعدين. لهذا عليهم نفيه إلى خارج العوالم الخمسة. لأن حاكم العالم السفلي كان ذكيا للغاية ومحنكا جدا، قام بإرسال أذكى مبعوث له، وهذا المبعوث قادر على إقناع أي شخص بالكلام، فقام بإقناع حاكم العدالة بنفي الطيشنكان إلى خارج العوالم الخمسة فعلا. ثم قام حاكم العدالة بإرسال مبعوثين إلى عالم التينشي لكي يطلبوا منهم
تسليمهم الطايشنكان بطبيعة الحال، ولكن رفض كبار المساعدين تسليمهم الطايشنكان بزعم أنه طفل من نسلهم ولا يجب عليهم ترك طفل كهذا غير قادر على تدبير أموره خارج العوالم السفلية، وأنه سيموت في أقصى الحالات. رد عليه مبعوثي حاكم العدالة أنه لا يوجد هناك أي طفل يولد بهذه القوة، بل حتى الكبار لا تتخطى قوتهم ربع قوته، فكيف سيتركونه يعيش وهو سيكون أقوى منهم جميعا، ويمكن أن ينحاز للمساعدين ويقوم بمحو العوالم الأربع المتبقية ويترك فقط عالم المساعدين، فهذا ما كان تخوفهم فعلا. وهنا نفى كبار المساعدين لمبعوثي العدالة أن الطايشنكان بصفته واحدا من عرقهم فهو لن يقوم بإبادة العوالم الأخرى لأنه خير بالأساس. وهنا لم يعجبهم كلامه فانصرفوا، ولكن كان هناك رأي آخر لحاكم العدالة في حال ما إذا رفض كبار المساعدين رأيه وقراره. وهنا قرر الاجتماع شخصيا مع حاكم العالم السفلي وشن حرب شاملة على عالم المساعدين، مع العلم أن عددهم الاثنين أعلى بكثير من عالم المساعدين وأن قوتهم متساوية. في ذلك الوقت كانت قوة كل فرد لا تتعدى قوة حكام التمر في زمننا الحالي. لم يكن لديهم تلك القوة الهائلة التي نعرفها عند ويس وفادوس وبقية المساعدين حاليا. أقوى شخص في جميع العوالم الخمسة كانت قوته لا تصل إلى قوة واحد فقط من حكام التمر، لهذا كان الأمر غريبا بأن يكون بينهم طفل رضيع وقوته أعلى من قوتهم مجتمعين. هنا قرر حكام العدالة إرسال جاسوس ليتأكدوا هل الأكوان والعوالم الأخرى تخطط لشيء ما ضدهم أو لا، وفعلا تأكد الجاسوس أنهم يخططون لشن حرب شاملة عليهم ما دون العالمين المتبقيين الذين ما زالوا لم يتدخلوا حاليا. وهنا أتى دورهم بالفعل. هربت والدة الطايشنكان فور علمها بهذا الأمر الذي سيحل بابنها إلى أحد العوالم الأخرى التي لن تشارك في الحرب، وهنا بالفعل كان هناك بعض الخونة في أحد العوالم وقاموا بإيصال الخبر مباشرة إلى حاكم العالم السفلي الذي انطلق شخصيا إلى ذلك العالم ليقوم بإبادة هذا الطفل قبل أن يبلغ ويصبح أكبر. ولكن تصدت له والدة الطايشنكان، فبعد مناوشات كثيرة قام بقتلها فورا، لأنه بطبيعة الحال الحكام يكونون أقوى من الناس الطبيعيين. علم حكام المساعدين أن والدة الطايشنكان ماتت بالفعل في أحد العوالم الأربعة، وهنا حزنوا حزنا شديدا وقرروا الانتقام لها لأنها كانت من بين القلائل، حيث أنها كانت من بين القلائل في علم المساعدين الذين لديهم حرية شخصية وإيماءات مثل ميروس تماما. فكان لدى والدة الطايشنكان حس كبير بالعدالة، ولكن للأسف لقيت حتفها في أحد العوالم الأربعة. وفجأة قرر حاكم العالم السفلي أن يقوم بالتخليص على حياة الطايشنكان بضربة واحدة، وفجأة انصدم بأن هناك شخصا يمسك يده من الخلف. من هناك؟ من الذي يجرؤ على إمساك يدي؟ بدأ حاكم الظلام يلتفت على مال وهو متوتر قليلا، لأن الهالة التي استشعر للتو ليست صادرة من شخص عادي، بل هو واحد من الحكام الخمسة. فور التفاته وجد أنه حاكم التنانين، أكثر عالم منغلقا ومنعزل، العالم الذي لا يطأه أي شخص إلا ودبه، العالم الذي أثار الرعب بين العوالم الأخرى. يا حاكم العالم السفلي، قمت للتو بأمر لا يغتفر. لقد قمت بسفك الدماء في الأرض المقدسة، وإذا لم تدب الآن فأنا مستعد لجمع خيرة الجنود وشن حرب عظمى على عالمك. وهنا صدم حاكم العالم السفلي وقام بالتراجع فورا، لأنه سيكون في هذه الحالة في مواجهة عالم التنانين وعالم المساعدين المجتمعين، ولن يكون لوحده قادرا على هزيمته. ولكنه لم يكن راضيا بهذا، إذ أنه ما زال يخطط للقضاء على الطايشنكان في تلك الظروف. قام بإرسال عدة مختالين وفشلوا جميعا في التخلص منه، وبعد مرور سنوات عديدة أصبح الطايشنكان شابا قويا وتدرب شخصيا عند حاكم التنانين وتعلم منه لغة الحكام العليا التي تمكنه مستقبلا من استخدام كرات التنين الخارقة لتحقيق أي أمنية. ولكن حصل هذا الأمر قبل أن يقوم الظلمة بصناعة هذه الكرات فعلا. الرجل الذي قام بتدريب الطايشنكان شخصيا هو والد الظلمة. كان الظلمة في مثل عمر الطايشنكان، تدرب معا، عدا أن الطايشنكان كان أقوى منه وأسرع تعلما. بعد أصبح الطايشنكان واعيا لما حصل بوالدته وبعالمه فيما مضى، علم أن عدوه الأكبر هو حاكم العالم السفلي. بعد مرور أسابيع من تدريبه وقبل إنهاء آخر تدريب له مع والد الظلمة، تفاجأ بخبر صادم، وهو أن حاكم العالم السفلي قام بإبادة جميع حكام المساعدين في عالمه. قرر العودة فورا وهو يستشيط غضبا. لا تستوعب الأمر أيها الغلام، إنه فخ بالتأكيد. إذا ذهبت لعالم التنشي فسيكيد لك حاكم العالم السفلي وسيقوم بالتخلص منه،
وهذا هو كان السبب التافه الأصلي من شن الحرب على عالمك. ثم قرر والد الظلمة إرسال الطاجينكان رفقة الظلمة لكي يطلعوا على ما يوجد في خارج العوالم الخمسة، وهنا وجدوا أن هناك شخصا يعيش في قصر لوحده ما هو والده فقط، وهذا الشخص هو نفسه زينو. قالوا لقصره من دون أن يشعر، واكتشفوا فجأة أنه غير قادر على استشعار طاقتهم وغير قادر على التفكير أساسا، فكان مجرد دمية كأنه صنعه شخص ما. هنا وجدوا خلفه رجلا غامضا وهو بنفسه والد زينو، وأخبرهم أن طفله ولد بهذه الحالة وأنه كان منبوذا في عالمه أيضا، وأن زينو ولد بمواصفات ذكاء متدنية وقدرة قتالية جد منخفضة، ولكن في المقابل لديه قوة تدمير عالية جدا، ولهذا تم نبذه هو وولده من عالمه. لأن زينو شارك مع الطاجينكان نفس ماضيه، قرر هذا الأخير أن يقوم بخدمته طيلة حياته، ولكن بعد أن يقوم بالتخلص من حاكم العوالم السفلية. وهنا صدم الطاجينكان الجميع وقال جملة واحدة: أنا لن أعود يا ظالم معك إلى عالم الريوشين على الأقل حتى أقوم بأخذ طاري من والدتي. أنا علي قتل حاكم الظلام حاليا، لقد أصبحت أقوى وأنا واثق في قوتي، لهذا عد وحدك وأنا سألحق بك بعد الانتقام منه. وفي ذلك الوقت كان هناك قانون وقعه كبار الخمسة في جميع العوالم، وهو أن أي أحد من القادة يتم هزيمته على شخص آخر من تلك العوالم يمكن لهذا الشخص أن يأخذ مكانه أو يزيحه من منصبه. بعدها أعلن الطاجينكان قتالا فرديا في جميع العوالم بينه وبين حاكم الظلام، ووافق بعد هذا الأخير متجاهلا أن الطاجينكان ولد بقوة عالية، ونسي تماما كلام الساحرة التي حذرته من الطاجينكان. تحدد موعد القتال وتقاتل الاثنان في عالم الفراغ الذي كان يفصل بين العوالم الخمسة فوق قصر زينو مباشرة. قاتل الطاجينكان بشراسة، لم يكن لحاكم العالم السفلي أدنى فرصة في الفوز أمامه، لأن الطاجينكان استخدم ورقته الرابحة التلاعب بالواقع، وكانت هذه التقنية مجهولة تماما عند العوالم الخمسة، لأن الوحيد الذي كان يستخدمه هو والد ظلمة، وحذر الطاجينكان من استخدامها إلا في الظروف الحرجة. لكن هذا الأخير لم يكتفي بهزيمة حاكم الظلام بل قام بقتله. هنا أخذ الطاجينكان بتأريه على قتل والدته، ولكن في نفس الوقت كانت هناك أعين حاقدة تراقب الطاجينكان. كان اثنين، الابن الأكبر والأصغر لحاكم الظلام، وبعد أن كشفت الحقيقة للجميع وأن الملحمة بينهم وبين عالم الشياطين في الماضي كانت مجرد خدعة اخترعها حاكم العالم السفلي ليقوم بالقضاء على الطاجينكان، واعتذر حاكم العدالة شخصيا وجعل الطاجينكان حاكما للعالم السفلي، ولكنه لم يرغب بهذا المنصب. خلى الطاجينكان عن هذا المنصب وعاد إلى عالم التنشي، وفي المقابل أخذ الابن الأكبر لحاكم العالم السفلي هذا المنصب. وبينما هو عائد مرت عليه ذكرياته في الماضي كالسائق، وتذكر عندما أخذته والدته من مكان اجتماع الخمسة في عالم التنشي، وعم الحزن قلب الطاجينكان، ولكن فجأة يصل إليه حاكم العدالة شخصيا رفقة والد الظلمة. قرروا الاثنان أن يجمع 18 محارب من المساعدين ويأخذهم معه لقصر زينو، وقرر اختيار 18 من أفضل المحاربين في عالم التنشي. أخذهم لقصر زينو، وهنا صدم مجددا بتواجد والد ظلام في هذا المكان وحاكم العدالة. هو الشاب الموقر، ما الذي تعرفه عن ما يوجد خارج عوالمنا الخمسة؟ ظل الطاجينكان مصدوما ولم يستطع الإجابة عن هذا السؤال الذي يعتبر سهلا للبقية، ولكن فجأة يسمعون خطى تمشي نحوهم، فإذا بوالد زينو شخصيا يخبره الإجابة. خارج عوالمكم الخمسة يوجد هناك 18 كون، وهذه الأكوان قمت أنا بختمها لكي لا يقوم حاكم العالم السفلي الذي قمت بقتله بقضاء عليه، فقد كان يسعى لتدمير جميع الأكوان. والآن سنفك عليهم الختم بما أنك وزينو موجودون هنا. زينو تم نفيه ونبذه من عالمه لأنه لا يتمتع بذكاء خارق، وأنت تم نبذك لأن عندك قوة خارقة، فكلاكما متكاملان، عليكما أن تسعيا لتنظيم هذه الأكوان 18، ولهذا طلبنا منك أن تحضر معك 18 من المساعدين لكي تنظموا هذه الأكوان وتسعون إلى تحسين الحياة فيها. عاد حاكم العدالة وحاكم التنانين إلى عوالمه، وعاد والد زينو إلى عالمه أيضا. بقي زينو والطاجينكان مع 18 مساعد، ومرت آلاف السنين، فإذا بالأكوان 18 بدأ يكثر فيها القتل. ما الذي يحصل؟ اطلع الطاجينكان وأصدقائه 18 الذين أصبحوا يسمون بأبنائه لأنه كبيرهم وحاكمهم، أصبحوا يلاحظون أن الأكوان 18 بدأ الأشرار يصبحون أقوى من الأخيار، وهنا اختل التوازن في هذه الأكوان، وربما كان هذا السبب الثاني لختم والد زينو لهذه الأكوان فيما مضى.
ولكن زينو لا يمتلك ذكاء عاليا، فلا يمكنه تقرير ما سيفعل مع هذه الأكوان عدا محوها فورا. ولكن طيشنكان أتته فكرة سديدة، وتذكر 18 محارب الذين يعتبرون أبناءه، وأن حاكم العدالة قد أمره بجمعهم، وأن هذه هي أفضل فرصة لجعلهم يترأسون الأكوان كل واحد في كون. ولكن فوق هذا يفترض عليهم ألا يقاتلوا، لأنه لو تدخلوا في قتال فحاكم العالم السفلي وحاكم العالم الثاني سيعلمون، وربما قد يخططون للانقلاب على العوالم مرة ثانية، فستنهض ملحمة جديدة وتسفك الدماء من جديد. وهذا ما لا يريد الطيشنكان أن يتم تكراره، لهذا طلب من كل مساعد أن يدرب محاربا في الأكوان وينصبه كحاكم دمار في هذه الأكوان. ومن هنا أتت فكرة حكام الدمار وفكرة المساعدين. أتمنى الآن أن تفهموا أيضا لماذا يوجد قانون بين الأكوان ألا يتقاتل المساعدون فيها. لهذا السبب بالتحديد يوجد اتفاق بين الطيشنكان وحاكم العالم السفلي مستقبلا لكي لا يتدخل أي واحد من هذه الأكوان في قتال مع حكام العوالم السفلية. لهذا السبب بالتحديد كان الطيشنكان مرغما على إجراء بطولة القوة الجديدة التي وضعتها لكم قصة في القناة، فأتمنى أن تشاهدوها. نوصل إلى قصة الطيشنكان يا أساطير. اشتركوا في القناة إذا كنتم جدد، ولا تنسوا الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. أراكم في قصة جديدة.